اصوات مخيفة تطلع من قبر مهدوم، خليك تتابع. دخيلك يا ربي، شنو هذا؟ هاشم، قوم هاشم، قوم مثل ما شفتوا، هذول الاشخاص اللي صوروا هذا القبر على استناد ان هاي الاصوات اللي تطلع منها المخيفة انه صوت عذاب الميت بداخل القبر، لكن بالحقيقة يا اخوان ماكو هيك، وهاي المعلومة غير صحيحه وغلط، لان عذاب البرزخ يا اخوان للميت هو عالم غيبي، ومو اي شخص يطلع عليه الا بحاله المكاشفه. اما انسان عادي يجي يفوت من القبر ويسمع شخص يتعذب بداخله او صاحب القبر، فهذا شيء مستحيل، لان الله تعالى من خلقنا خلانا حجاب بين عالم الدنيا وعالم البرزخ وعالم الاخره، فمن الصعب جدا انت تروح بنفسك وتتطرق وتسمع اصوات عذاب القبر او عذاب الميت. فاما بالنسبة للاصوات اللي سمعتوها بداخل الفيديو، فهي اصوات رياح اللي تدخل بداخل ثقوب القبر المهدم، وهاي العملية مو عجيبة ولا غريبة، لأن هاي عملية فيزيائية تقدر تروح تبحث عنها وتدقق بنفسك. وهسه وصلنا لنهاية الفيديو. هسه اكتب لنا بالتعليقات، إذا أنت فتت من قبر بالليل وسمعت هاي الأصوات، راح تبقى لو تشرد؟ وهسه اقدر اقول لكم حطوا لي like ومتابعة وكتبوا لنا رايكم بالتعليقات.